عايزين تعملوا السينامون رولز بعجينة طرية وهشة جدا. في العجان هنضيف الدقيق ورشة الملح واللبن البودرة والخميرة والسكر، وهنضيف البيض، وهنضيف اللبن والمية. هنشغل العجان على سرعة متوسطة لمدة 5 دقايق. ودلوقتي هنضيف الزبدة ونعجن لمدة 5 دقايق كمان. وبعدين هنسيب العجينة تخمر لمدة ساعة. هنعمل الحشو، هنضيف الزبدة والسكر والقرفة ونقلبهم مع بعض. نرش الدقيق على الرخامة ونفرد العجينة بسمك 1 سنتي، وهنساوي عليها حشوة القرفة اللي احنا عملناها، وهنلفها بشكل رول ونقطعها بالخيط أو بالسكينة. نسيبها تخمر لمدة نص ساعة كمان، وده بيكون شكلها بعد التخمير. هنعمل صوص الكريم تشيز. هنحط السكر البودرة على الجبنة الكريمي وعصير الليمون والكريمة ونقلبهم مع بعض. بعد ما السينامون رولز خرج من الفرن وهو لسه دافي بسرعة، هنضيف عليه صوص الجبنة. جربوا الوصفة بطريقتي ويا رب تعجبكم.